النهارده هنعمل طريقه الحواوشي بالفول الصويا. عندي هنا ربع كيلو فول صويا، عندي فلفلايه، عندي بصله مبشوره، عندي ملح وفلفل وكزبره، عندي ربع مج ميه، واحده مرقه خضروات. طبعا عندي عيش وزيت عشان لما هحشي هدهن الرغيف من فوق من الجناب، وهدهن الصينيه طبعا اللي انا هحط فيها الرغيف بتاعي عشان انا اسويه في الفرن. ممكن كمان نسويه على البوتاجاز من فوق، بس بياخد زيت كتير يعني كاننا بنقليه. هبدا اضيف المكونات مع بعضها. عندي الفول الصويا طبعا غسلته، هنزل البصله، شويه فلفل اسود، ملح، كزبره، فلفل اخضر مكعب. طبعا عشان خاطر يفك معايا هضيف ربع مج الميه، وابدا اعجن الخليط كويس. وهسيبه لمده ربع ساعه او نص ساعه. بعد كده نبدا نحشيه ونسويه زي ما قلنا، يا اما على البوتاجاز من فوق بس هياخد زيت كتير ان احنا هنقلي الرغيف، يا اما هنحطه في الفرن وهنسويه. ده الشكل النهائي بتاع الحواوشي. دلوقتي بعد ما سيبناه ربع ساعه هنبدا نحشي الرغيف بتاعنا. دلوقتي بعد ما حشيت الكميه بتاعتي هدهن وش الرغيف كده بالزيت وادخله الفرن. زي ما قلت لكم ان انا ممكن اقليه في طاسه، بس تكون الطاسه تيفال عشان برضو ما تاخدش مني زيت كتير. انا كده دهنت وش الرغيف بالزيت. قلنا الزيت يكون زيت نضيف، يعني يا اما زيت ذره يا اما زيت عباد. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. الشكل النهائي للحواوشي اللي هو بالفول الصويا، ومعانا هنا بنقدم جنبه مخلل، ممكن سلطه كمان. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك.